بيكونوا يبيعوا في مادة الحشيش اللي هي الماريجوانا. اوبر مولع والبنزين غالي يا معلم. الناس هسه بتشوفني بصور فكروني بصور فيهم. هسه صار وقت الجيم، فخلينا افرجيكم كيف هون الجيم. بقول لك مشاوي ايوه راح تكركب اصابعك من ورا. هاي كاميرات في كل مكان. طلع شوف الكاميرا هاي اللي على العمود. هاي بتكون زي متطوعة اولادها في المدرسة، يعني اولادها بدرسوا ببلاش. وانا حاليا موجود بالهود. اوبر مولع، فيش كثير شوفرية، يعني في زي منظمة لمت الشوفرية وراح يعملوا مظاهرة بسبب انه. مرحبا، كيفكم؟ اليوم طبعا هو يوم عطلة إلي، يوم الثلاثاء. ايام الاسبوع بكون بالمحل، مش طول اليوم، يعني مرات بكون الصبح مرات بكون في الليل، وفي له عطله معينه اللي هي عطله يوم الثلاثاء، وباقي الاسبوع سبت واحد بالفلي ماركت. بدناش نطول عليكم المقدمه. طبعا انا طلعت الصبح اخذت الكلب تبعي على الشط، في شط خاص للكلاب هون بشيكاغو، واخذته على البارك، حديقه للكلاب برضه، يعني دلعت اليوم لانه هذا كلب حيوان، الواحد يعني حرام يعني يضل قاعد في هالدار. فانا هسه شو بدي اسوي؟ طلعت بدي اروح على والمارت، نروح اتخمخم اشتري شويه اغراض، فرجيكم طبعا زرعاتي، بدي كمان ازرع شغلات. بدي ازرع ستروبري. شوفوا ما شاء الله هذا الزرع، اللي ما شاف بالفيديو الاول كيف طلع هذول كيف كانت صارت هاي المنطقه. شوفوا هاي طبعا هاي الفراوله، طلعوا كيف طلعت، هاي موردة. في كمان حبة فراولة صغيرة هي هون اللي شايفينها، هي محلاها صغيرة نفسي أكلها، حمرة صارت جاهزة بس ما بعرف ليه طلعت صغير. نخليها، مش مستعجل عليها. هذا بازيلا، هذا عباد الشمس، وهذا ذرة هون، هذا مش عارف شو برضو والله. هذا الخيار هون كمان طلعوا كيف. شوف البندورة ما شاء الله، شوف البندورة كيف صارت. وهذا الزبل اللي حطيناه جبناه من المزرعة، سماد طبيعي. هاي الفليف اللي مطلع، هاي طبعا اول حب دائما في الخضره بحس بيطلع حب صغير هذا على الشجره، بعدين لما تكبر الشجره شوي بصير الحب يطلع اكبر. وهي كمان حبه، يعني ماشي وضعهن صح. انه البندوره انا كثير مكربها على بعض، لكن ان شاء الله انها تطلع لي اشي منيح. هاي هون زي ما انتم شايفين مطلع كمان موردي. لا ان شاء الله نظبط امورنا. فبدي اجيب حوض ثاني احطه هون، ونجيب تراب وازرع فيه شويه ستروبري اللي هي الفراوله. بس شو الجو اليوم؟ الجو بجنن. شوفوا هاي الحارة اللي أنا عايش فيها. طبعا أنا تابع لمدينة شيكاغو، صار لي هون تقريبا 5 سنين ساكن. هاي هي أجواء الحارة عندي. طبعا المشكلة بالحارة هاي إنه في مطار جنبي مباشرة، فهاي سبحان الله يعني الطيارات بتضلها طالعة نازلة طول اليوم. الموضوع مزعج، بالنسبة إنه مزعج مش مزعج، مزعج جدا. في كمان قطار، يعني في كمان قطار هناك بمرق أكثر من مرة. شوفوا ما شاء الله هالشجرة هاي، حاطط هناك عندي على الشباك أكل للعصافير. بيجي مرات في أكثر من نوع عصفور بيجوا باكلوا البزر، عصير بجيبه. فالبسة بتضلها كأكلهم. يلا مرحبا أهلين. هاي كمان طيارة، شايفين كل دقيقة طيارة. طبعا قبل ما اروح على والمارت او اعمل اي شيء بدي اروح على الجيم. هسه صار وقت الجيم، فخلينا افرجيكم كيف هون الجيم في امريكا وكم الاشتراك والجيم اللي انا مشترك فيه. هاي فرجيكم الاجواء الحارة عندنا. شوفوا هاي القطار اللي بحكي لكم عنه يا اخوان، طلعت من الحارة انا. هاي اجواء الحارة عندي. هاي قطار هون. طبعا قطار اللي بمر من هون قطار تجاري، فبطول القطار التجاري. هاي وصلت الجيم. هذا الجيم تبعي، له أفرع كثير في أمريكا طبعا، وهذا باعتبار صغير يعني لأنه قريب على داري يعني، وفي أكثر من واحد يعني، بس هذا أقرب إشي بيجي حجم صغير من الداخل. فالجيم هذا عامل فيه اشتراك، بدفع تقريبا $20 بالشهر، وبقدر أجيب معي واحد. هسا إيش بدنا ندخل؟ وين بلاد فتنس؟ ندخل على الآب عشان نعمل سكان تشيك إن، يعطونا الباركود. هذا الباركود بعمل له سكان. الو، هاي هناك على الزاوية هاي في شوية مياكن صغيرة، طبعا في أكثر من ماكينة. وهي هون هسا بيزي طبعا، باعتبار هذا الجيم مش بيزي، بس هسا بيزي لأنه الساعة حاليا 7 تقريبا. فأنا شو بعمل أول ما باجي هون؟ وهاي القاعة بس، إني قاعتين، هذيك قاعة صغيرة جدا اللي هناك، وهاي هون. هون بنيجي نركض شوي
متحمي. طلعوا فيش حتى كم من ماكينة. شوف هذاك حمام هناك للرجال وهذا حمام للنساء. طيب خلينا نركض شوية. هاي هسا ايش بدنا نعمل؟ طلعوا كل المياكن فل فل فل. نعمل تمارين يدين. هاي جيت على هاي الماكينة، هاي للصدر. تعرفوا كيف؟ هذا الشاب بستنى فيه بده يدخل معاي، بقول لي يلا خلص لانه شافني على التلفون. هسا عاد نعمل تمرين صدر. طبعا شوف ابو الفوارس، بعد ما عملت صدر جيت هنا وعملت تمارين يدين يا معلم. طبعا انا داخل عشوائيات هون على الجيم، فاهمين؟ يعني هون على الجيم داخل عشوائيات. يعني هذا اليوم يوم العطلي زي هيك باجي بتمسخر في الجيم، بلعب باي ماكينه، بضيع وقت سريع، بظبط حالي، فاهمين؟ زي جاي سريعه هيك على الجيم هذا بالذات. اما لما بدي اروح بروفيشنال والعب بروح على واحد ثاني، فاهمين علي كيف؟ هذاك كبير هيك ونظيف، وفي شباب مرات بلكي فيه شباب عرب، فحلو يعني بحب اجواءه. هسه بدي اروح على القاعه هاي جوا هون ونشوف شو في شغلات. طلعوا فل والله. هسه الساعه انتم عارفين الجيم الساعه 7 كيف بكون. والله هاي القاعه صغيره. طيب بدنا واحده من هذولا نلعب على الحبل هذا. هاي انا بموت عليها هاي الماكينه. هاي هيك كمان. هذا ممتاز للصدر للايدين كل شيء. هذا التمرين اذا انت بتعمله انت بطل يا معلم في الجيم. هذا التمرين جماعة الجيمات احكوا لنا بالتعليقات شو رايكم بهذا التمرين. هسه بيجي لك واحد بيعمل حاله فهمان وبصير يحكي لك على التعليقات بتلعب غلط. تعال العب عني. العب واحد. يا ميين يا عيني. كبر في العضلات. زمان صار مش رايح على الجيم، صار له تقريبا شهر او اسبوعين ثلاثه هيك. طبعا هسه خلصت من الجيم. يا سلام الشعور كيف لما هيك تلعب رياضه وتطلع بتحس بالرضا هيك والطمأنينة. خلص انه هيك انت عملت تمرين اليوم، اتدربت، امورك تمام يا معلم. طبعا انا هسه رايح على بيت رامي. رامي اليوم عازم الشباب، في اللي كمان قرايب اجوا من اريزونا هون عنا لانه في عرس كمان للاقارب هيك للعيلة. فاليوم رامي عامل زي لمة شباب وعزومة عنده على البيت ومجهز لنا مشاوي. فخليكم معنا نفرجيكم الاجواء والتجهيزات اللي مجهز لنا اياها والترتيب. وهسه بنعرفكم كمان على باقي الشباب الموجودين. بس شوفوا لي على هالاجواء كيف الطريق. هاي الطريق بتودع دار رامي. أنا رايح على منطقة اسمها أورلاند تيلي بارك. اهلا وسهلا اهلا وسهلا فراس. عامل لك مشاوي. ايوه راح تكركت اصابعك من وراي. بدناش نكركتنا احنا، خلينا تكركت اصابعك بس. كركة المشاوي احسن. والله وصلنا يا اخوان. والله الاجواء جميلة. هذا مرهومي. ابن رامي الولد ازعر زي ابوه، فرخ البط عوام زي ما بقولوا. هواك شو خلع الدية. طلع كيف بسحب كاس الدية. افتح روح وحش يا عيني. شو اخبارك يا خالو؟ كيف حالك؟ ابعد ايدك. تعال سلم. هات بوسي. السلام عليكم. يا عيني وعليكم السلام. شاطر. هات بوسي. شايفين مشطره؟ حكالي السلام عليكم. شاطر شاطر برهومي. طبعا المشاوي اوه الله يا رامي مزبط لنا الوضع. طبعا هاي يا اخوان اجا واحد. مين هذا يا رامي؟ هذا
هذا صديقي مراد، طبعا مراد. عنده ديلر سيارات، بتأجر في السيارات وبيشتري، يعني بيشتري وببيع. احلى مراد والله. هاي مراد قد الساعة والله مواعيده هذا انسى عربية مراد جاي اجنبية. بدري. جاي بدري. تعال. هاي العجل جاهز، درجته نفخته زبطته باقي مخزوق. وعليكم السلام، كيف حالك؟ كيفك؟ شو اخبارك؟ طبعا هاي اول ضيف مراد. صديقي العزيز مراد. مراد لأول مرة على اليوتيوب. آه. صديق رامي. لا أهلاً ثاني وسهلاً. مرة. ثاني. في فرق في روح جيب فيديو ابنك بدل ما شدي. انت قاعد هذا. ابراهيم لا بكاش في تعال. الشدة كمان شاب. السلام عليكم، كيف حالك؟ شو جايب كيك معك؟ شو اسمه هذا؟ شو اسمه عمو؟ اهلا وسهلا. هات لي باب المي يا عيني طلع يا اخوان الله. لا لا مش هاي هيك اول يعني مش قادر، قلت له اقطع لي قطعه يا رامي مش قادر. هاي سناكس. خذ بالك هاي سخنة. زاتشي ولا مش زاتشي؟ زاتشي والله. شوفوا هالسيارة يا اخوان. يا الله. هاي اجا كمان شاب. وانا هيك صار فيا بالفتره وحياة ربي. عزيز وغالي، والله انت الله اهلا شرفنا الدكتور حبيبي الشعب. طبعا اخوان احنا سناكس يعني قاعدين نخلع عندنا ساعة. استنى باقي الشباب يجوا. اسمع مراد، استنى مراد. انا ولا عندك خلص، اسمع خلي لي هذولا، بجوز في ناس تيجي متاخره نشيل لهم اياهم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ هلا شو حبيبي، اخبارك؟ الله يسلمك. فراس. حبيبي، رائد. حياك الله. مين بيعرف الشباب؟ من وين الشباب؟ من الأردن بني صخر. حياك الله. الله يحييك. اهلا وسهلا. بتعرفوا رامي يعني؟ نعرف رامي، بنعرف الشباب كلها. والله؟ هذا وجوه جديدة أول مرة بشوفها أنا. انت الجديد عشان هيك فراس، بس. احنا دائما أنت الجديد. بجوز أنا الجديد. عليكم السلام، كيف حالك؟ ايه شوف هاي شو اخبارك؟ اهلا وسهلا. هاي يعني لسه ضايل في شباب جاي على الطريق. طيب نوفل كيف حالك؟ كيفك عمي؟ شو اخبارك؟ من عندك الشباب قاعدين بيلعبوا لعبة مافيا. هاي اللعبة مين اخترعها طيب المافيا؟ انت اللي مخترعها؟ يا اخواني اللي بيعرف لعبة مافيا كروت عادية يحكي لنا. بحكي لك الكرت الاسود مافيا والكرت الاحمر مواطن صالح، صح؟ اوه يا عيني. يا عيني الكرت الاحمر شفته. الكرت الاسود مافيا والكرت الاحمر مواطن صالح. طيب قد واحد بيلعب فيها هاي؟ طبعا عندنا الشباب نعرفكم عليهم من بني صخر من الأردن. أحلى تحية لمتابعينا من الأردن والله. وهذا أخوه. أحلى بني صخر والله. عندنا متابعين إحنا من الأردن ملان. هاي الشباب مظبطين القعدة. أرجيل. طيب يلا هذا مخترع. هذا الشاب مخترع لعبة مافيا ولا؟ أنا أول مرة بسمع فيها. يعني هاي إجت شاي. حلا ولا لا؟ لا سكر هي حل يا معلم. انت بدنا نشغلك على المعلقه والتحلايه على السكر. أمرني بس. بدون سكر تفضل. يا عيني شوفوا اخواني اليوم الخميس والجو طلعوا كيف نار اليوم. الناس كلها برا طالعه. هذا لما يكون في سيرش زي هيك زائد 3 طلعوا هذا $30 والله هذا حلو ورايح على منطقة حلوة. بس شو مشكلتي هسا بقدرش اخذه لانه لازم اروح على المحل. اوبر مولع فيش كثير شفرية والبنزين غالي يا معلم. اوبر مولع وما حدا بيقبل طلبات لانه it's not worth it. طبعا يا اخوان بالنسبة لموضوع اوبر انا بتعرفوا بعض الايام يعني بشتغل اوبر. هاي شغلة اوبر في امريكا وين بيشتغلوها كثير شباب. شغلة منيحة. هاي اخذت طلب منيح. هذا بوديني جنب المحل. فالما اللي بدي احكي لكم اياه انه اوبر عن جد هاي الشركة نصابين وباخذوا كثير مصاري زيادة. واحنا بنحط بنزين الكل صار يزمر. هاي منطقة خطرة اللي انا فيها. الكل بيصيح وبيزمر فاوبر يا اخوان والله انهم باخذوا كثير من الزيادة. فاهمين كيف؟
والتب بتأخر لحتى يدخل عندك على الاكاونت، ما بعرف ليش. وهسه البنزين مولع $5.50. وضع في امريكا يا معلم، الناس فيش كثير ناس بتطلع بالسيارات بصراحة. الناس صارت تلجأ لسيارات ثانية كهرباء وشغلات زي هيك بسبب الغلاء اللي قاعد بصير حاليا. فأنا لأنه عندي أوبر، بتعرف هسه التكنولوجيا خلص، أنت ما دام حكيت أوبر هيك دايركت سبحان الله بصير يطلع لك إعلانات عن أوبر على التيك توك أو الانستغرام أو شيء زي هيك. فأنا يوم من الأيام طلع لي زي إعلان على فيسبوك إنه عاملين مظاهرة، يعني في زي منظمة لمت الشوفرية وراح يعملوا مظاهرة بسبب إنه أوبر بتكنسل كثير آبات لناس. أوبر كثير طلع ناس من الشغل يعني بأشياء تافهة، وبنفس الوقت إنه ما بدفع منيح. يعني أنت بتشتغل بسيارتك، تحط بنزين، تحط زيت، تحط بريكات، شغلات كثير بتصير، مرات بكسروا لك الباب، فاهم كيف؟ فهاي الشغلة مش موفي. فالواحد يعني فحكوا معي على إعلان، طلع لي إعلان إنه زي بدهم يعملوا مظاهرة. قدمت اسمي، بعد بأسبوع برنوا علي حكوا لي إنه إحنا اللي نتواصل معاك بالنسبة لموضوع إنه أوبر رح نعمل مظاهرة، وإذا بتحب تيجي معانا رح يكون في باصات نطلع على مدينة ثانية. المدينة تبعد من هون 3 ساعات، بدهم يروحوا على عاصمة إلينوي، سبرينغفيلد اسمها. هناك راح تطلع باصات شوفرية من هون يروحوا يوصلوهم لهناك على حساب المنظمة على اساس المظاهرات والامور هاي. فهسه في كثير شوفرية ما بيشتغلوا على اوبر، واوبر ايش مولع. طلبات نعف يا معلم، فاهم كيف؟ طلبات بيعطوك زيادة، يعني شفتوا $30 وطلبات منيحة. يعني $30 انت مش شغال اوبر بلاك، شغال بلو عادي نص ساعة $30 حلوات، فاهم علي كيف؟ هسه هي اصلا وقت بيزي، يعني هسه الساعة 3:30. هون الأزمة في أمريكا يا معلم بتبلش من الساعة 1 في هون، يعني الناس بتبلش تروح، بتصير الأزمة بشيكاغو بتظل للساعة 7. بس أكثر إشي وقت الأزمة اللي هي الساعة 4، هاي روش آور بسموها. شوف الأجواء، إحنا بالهود. الهود هذا يا اخوان هو بلغة الافارقة اللي هون اللي بشيكاغو، انه يعني زي المنطقة الهود، ما بعرف يعني منطقة عصابات او اشي زي هيك بسموها. انا حاليا موجود بالهود بس لجوا شوي، هاي المناطق شوي منيحة يعني. شايفين طلع كيف يعني هذا الاشي ما بيكون بالحارات. شوف هذا الباصات مدرسة فاتحات الابواب. والله منطقة سكول لازم اخفف السرعة يعني. شايفين هاي فيها مدرسة يعني شكلها. ايوه هذا ماسك الستوب ساين اللي هاي بنت وبتمشي الاطفال. اذا في اطفال ماشيين بالشارع بتوقف بالشارع بالستوب ساين تبعها، بتمشي الاطفال لازم توقف الشارع. وهي بتكون زي متطوعة اولادها في المدرسة، يعني اولادها بدرسوا ببلاش مقابل انها تتطوع يعني تشتغل هيك. شوفوا هاي الطريق بقدرش ادخل عليها وان واي، هاي مشفطة هاي يا بي. هذا الجمس اللي جاي، شوف كيف منظره يا معلم. طبعا ناخذ هاي الطريق. هاي اخذناها 9 دقائق. بدي اجيب طلب من هون قريب. طلع شوف لك هالزاوية هاي. شوف يا معلم هذا الجسر اللي زي هيك بشيكاغو كثير تركات بتعلق تحته. هاي يا اخوان مناطق بتعتبر من الخطيرة نوعا ما في شيكاغو. طلعوا يعني شوفوا طلعوا هالزاوية هاي ميتة هيك بتحسها. هاي طبعا بزنس كله عرب هون يمنية شايف بكون حاط صينات زي هيك صغيرة. بكون حاط هيك صينات صغيرة توباكو اكل مشروبات شغلات كل شيء يعني انه موجود هون يباع هنا. الناس ماشية على النظام هذا. طلع هذا المطعم محروق شكله ابصر ماله مسكر. هون في كثير بزنس وعماير مسكرة ودور مهجورة مليان. هون زمان كان العرب في للعرب هون كثير بزنس، يعني هم ملك بيكون المكان إلهم مشترينه مش مستأجرينه وبيبقوا فاتحين فيه جروسري.
وبسووا ما شاء الله. يعني هاي الناس اللي هون معدين في شيكاغو. هاي كاميرات في كل مكان. اطلع شوف الكاميرا هاي اللي على العمود، كاميرات في كل زاوية في كاميرا. الأسباب لأنه بصير في مرات مشاكل بالليل بطخوا على بعض. يا حبيب الله مين هذا؟ شو الريت تبعه هذا؟ تنشوف كيا 4.90. الريت أهم شي، بتفتح بتشوف الريت تبعه قديش، وحسب الريت شو هو كيف سلوكه للراكب. فاهمين علي كيف؟ شوف هاي العمارة اللي هناك محروكة. مين اللي بصيحها؟ الناس هسه بتشوفني بصور فكروني بصور فيهم. مرات طلع هاي لا وقفت ستوب ساين ولا اشي، ضلت داعسة. شوف هاي العمارة محلاها هيك لونها اسود. الشجر مش مقصوص، الربيع ما حدا بيعتني فيه. يعني حسب هاي المنطقة بجوز لمكسيكان، مكسيكان بكونوا هيك مزبطين باب دورهم وهيك، لكن الأغلبية اللي زي هيك بكونوا أفريكان. شوف هذا يا معلم، شوف داعس يا حبيب الله، دعاس تركترون يا معلم. ضروري هاي الحلقة يا اخوان تحضروها على التلفزيون مش على التلفون عشان تشوفوا التفاصيل كاملة. طبعا هاي المنطقة اللي راح اعمل فيها البيك اب. شوفوا لي على البيت هذا كيف. هاي اجت، هاي بنت والله زعرة شكلها، شايفينها؟ يلا تعال تعال. هلو. الدنيا برا مشتعلة ولا يا الله. طبعا في كثير شباب بيكونوا واقفين هيك باب المحلات الليكر والسموك شوب والكازيات، بيكونوا يبيعوا في مادة الحشيش اللي هي الماريجوانا. وصورت عنها فيديو، إذا بتحبوا تقدروا تدخلوا. شوفوا المنطقة هاي، طلع في إطفائية هناك، إطفائية حاملين سيارة مسكرين الشارع. أبصر شو اللي صاير. شوف هذا الجسر اللي دخلت تحته، هذا كله قطار فوقنا، مينا يعني محطة كونتينر كنت اجي عليه ايام وانا شغال بالشاحنات. هسه هاي المناطق بتصيرها يعني افضل شوي، شايفين كيف؟ هون في كثير مكسيكان بهاي المناطق، فبتحسها انظف بتكون، يعني بيهتموا في الارض حسب. في هناك برضه ناس. هذا كله البزنس هنا العرب. هذا كله الديلرات اللي هنا واللي هناك. واو، هذول خلص بكواكب بقطع الشارع، بجوز نط قدامك تروح بتدعسه يا معلم توكل هوا. وهاي كلها البلازا اللي هون شايفينها كلها العرب برضه. هاي اللي هون ببيعوا طبعا بيوري سبلاي اللي هي بواريك ومش بواريك وشغلات زي هيك واكسسوارات وشغلات يعني ودناديش وكريمات وشغلات كثيرة ببيعوا. فاهمين كيف؟ ومسكارة ومش مسكارة. طبعا نزلتها وكانت لطيفة معي جدا، يعني ما حكت اشي هي، بس سألتها كم من سؤال. انا حكيت لها انت عايشة هنا؟ حكت لي لا. سألتها هيك لانه المحل تبعي جنب المنطقة هاي، فقلت ايش بعطيها البزنس كارد، بقول لها تعالي على المحل. كثير ناس بعمل فيهم هيك يعني زي تسويق، فاهمين كيف علي؟ عادي انا اجتماعي يعني بدهم يجوا حياهم الله. في ناس بتكيف بتقول اوه اي لاف بيرفيوم، بدي اقطع الشارع هذا والوضع اسعاف ومش عارف شو فيه. طلع يا معلم يا حبيب الله. حبايب القلب، هيك بنكون وصلنا نهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك واشتراك. احكوا لي في التعليقات إذا عندكم أي فكرة إيش أعملكم فيديو، راح أعملكم فيديوهات اللي بدكم إياها، راح أشوف كل تعليقاتكم.
فشكرا لمشاهدتكم للفيديو، وزبطونا بالاشتراك مشان الله، زبطونا بالاشتراك. حطوا اشتراك يا عمي، شو يعني راح تخسر؟ خلينا اوصل 100,000 اجيب هالدرع، خلص والله طول عاد. يلا بنشوفكم، مع السلامة.